اكلي. هلا عظامه، اليوم ماكو مطاعم، اليوم محتواي لولو بالتخويه. قولي هلا عظامه، يلا قولي هلا عظامه. با علي يا لولو، نهاية شهر والوضعية تعبانة، راح اشتري لك شامية منها سلكي روحك بيها، مو تقعدين تتفيكين براسي. قولي ايه. ايش قد سعرها هي؟ ايش دعوة بربع؟ ما عندي فلوس. حط لي شامية بربع. هذا خصم لي. شو تريدين بعد؟ هاي شنو عندك شيء ثاني؟ هاي البسطية بشارع الربيعية من الأمير مول. هاي ما شبعت من الشامية، خلي اشتري لها شبس طالع عظامة على عمتها. شنو النكهات اللي عندك؟ حط لي دجاج وكاتشب حتى يصير طعمه مثل التشريب، حتى احسس انه دا وقت الشبس كلش طيب. اكلي. اي هسه لا تخربين الفيديو، اكلي. هسه اعطيك اكلي. هذا عصير وشفته ب5 غالي، هيك الميزانية راح تنهار، بس جبتها على محبوب العراقيين، اطيب من العصير ب1000 مرة.